السلام عليكم أعزائي طلبة الصف السادس الأحيائي، ونكمل وإياكم الليلات المميتة. بالإضافة فقد منجلي المثال الأول اللي أخذناه اللي متنحي سببه النوم. أخذنا الأليل السائد فيران الصفر والأليل السائد جاز زعف اللي هو سبب الأليل السائد، وأيضا يوم ناخذ الأليل السائد للكلاب المكسيكية اللي هي سبب الأليل السائد إيش كابيتال، والأليل السائد لذباب الفاكهة صفة منفرج الجناح أي كابيتال. فأهلا وسهلا بكم. نجي إلى الكلاب المكسيكية. الكلاب المكسيكية تكون بينها ذات الشعر وبينها عديمة الشعر وبينها تكون ميتة. فالفيران الصفر ذات الشعر الاعتيادي يرمز لها بالرمز H small، سبب موروث متنحي يرمز له H small. أما الكلاب ذات الشعر عديمة الشعر لكنها هجينة حية H capital H small، تنتج من تزاوج فئران رمادية أو تنتج من تزاوج كلاب مكسيكية ذات الشعر وكلاب مكسيكية عديمة الشعر أخرى. أيضا الكلاب المكسيكية ذات الشعر الميتة تنتج من تزاوج كلابين مكسيكيين عديمتا الشعر هجائن. فالطراز الوراثي ل H small هو كلاب مكسيكية ذات شعر اعتيادي، ذات شعر اعتيادي متنحية، وكل متنحية نقية، ذات شعر اعتيادي متنحية نقية. إذن الكلاب ذات الشعر الاعتيادي يسمى موروث متنحي H small. أما إذا كانت الكلاب H capital H small فهذه الكلاب أيضا مكسيكية عديمة الشعر، كلاب مكسيكية عديمة الشعر لكنها حية هجينة، أي تعيش. أما إذا كانت الكلاب إيش كابيتال تحمل أليل سائد يكون بحالة نقية فهو يؤدي إلى موت الكلاب، فهاي كلاب مكسيكية أيضا عديمة الشعر لكنها ميتة لأنها يكون الأليل سائد بصورة سائدة نقية. فالكلاب ذات الشعر الاعتيادي H small كلاب عديمة الشعر حية أو بس عديمة الشعر H capital H small. أما الكلاب المكسيكية عديمة الشعر ميتة تكون H capital نقية. سؤال وزاري وحيد جايب لكم إياه وينص على الآتي: حدد المسؤول عن موت الكلاب عديمة الشعر. من المسؤول عن موت الكلاب عديمة الشعر؟ جابوها 2008 دور ثاني و2019 دور ثاني، 2008 دور ثاني و2019 دور ثاني. من المسؤول عن موت
الكلاب عديمة الشعر. طبعا الجواب هو قليل سائد مميت. ايش كابيتال؟ بحالة نقية. ايش كابيتال؟ ايش كابيتال؟ اي ان القليلين يتجمعان في الصفة او في الفرد المعين يلا يؤدي الى موته. اما اذا جاب لك نفس السؤال حل مسؤول عن الكلاب عديمة الشعر، كلاب عديمة ما قال لك ميتة، تقول له لي سائد فقط يرمز له ايش كابيتال. اما اذا قال لك موت لازم لي سائد ايش كابيتال بحال نقية ايش كابيتال ايش كابيتال. ايضا ممكن يقول لك كلاب مكسيكية ذات شعر اعتيادي اتش سمول اتش سمول. كلاب مكسيكية عديمة الشعر ويقول لك اي الطراز الوراثي قل له ايش كابيتال اتش سمول. اما اذا قال لك كلاب مكسيكية عديمة الشعر ميتة ايش كابيتال اتش كابيتال. هاي بالنسبة لسؤال وزاري. وعندنا مسألة وزارية أتت في 18 الدور الأول. ماذا تنص هذه المسألة الوزارية عن الكلاب المكسيكية؟ تقول أجري تزاوج بين كلاب مكسيكية ذات شعر اعتيادي بأخرى عديمة الشعر. إذن هذا الأب الأول وهذا الأب الثاني، فكان نصف ذا شعر اعتيادي والآخر عديم الشعر. نصف ذا شعر اعتيادي والآخر عديمة الشعر. وعند يجي يتزاوج بين كلاب عديمة الشعر اللي هاي ظاهرة في الجيل الأول تظهر في الجيل الثاني ربع ذا شعر اعتيادي، نصف عديمة الشعر، وربع عديمة الشعر الميتة. فسر هذه النتائج. أول ما نبدي هاي وراثة من نوع المسألة من نوع عليلات مميتة لأنه كلاب مكسيكية، وأيضا لأن قال لك ميتة إذن عليلات مميتة. إذن نوع المسألة هي عليلات مميتة. نبدأ بالرموز. نرمز لأليل السائد المميت للكلاب المكسيكية عديمة الشعر. عديمة الشعر طبعا بالرمز كابيتال. ونرمز للقليل العادي يعني ذات الشعر الاعتيادي، ذات الشعر القليل العادي للكلاب اعتيادية الشعر طبعا بالرمز H small. أو للقليل المتنحي للشعر اعتيادي كلاب عديمة الشعر اعتيادية الشعر بالرمز H small. وراها نبدأ بالاستنتاج. الاستنتاج هنا عندنا بما أنه كان نصف أفراد الجيل الأول ذات شعر اعتيادي والنصف الآخر عديمة الشعر هو منطقيات. إذا بما أنه كان نصف أفراد الجيل الأول شنو هو ذا شعر اعتيادي والنصف الآخر عديمة الشعر، والنصف الآخر عديمة الشعر. إذن هنا نأتي إلى أذن. عندنا أبوين، هذا أب وهذا. إذن الطراز الوراثي للكلاب ذات الشعر اعتيادي إذن
الطراز الوراثي للكلاب شنو ذات الشعر الاعتيادي ذات الشعر اعتيادي. شنو الطراز الوراثي؟ هي واي سمول، هي شعر اعتيادي و اتش كابيتال، اتش سمول، اتش سمول، شعر اعتيادي اتش، اذا اتش سمول اتش سمول. الاب الثاني عديمة الشعر، اذا وعديمة الشعر الاب الثاني عديمة الشعر طبعا هو حية ما تموت، فايش كابيتال اتش سمول. لماذا اخذنا هذا الطرز؟ لان نصف الناتج ذا شعر اعتيادي واي سمول واي سمول، والنصف الاخر عديمة الشعر اتش كابيتال اتش سمول. يلا ينطينا هذا الفرد، يعني اتش سمول اتش سمول وعديمة الشعر تنطينا نصف الافراد، غيرها ما تعطينا النصف في نصف. اذا السبب نقول لظهور نصف F1 ذات شعر اعتيادي H small H small، والنصف الآخر عديمة الشعر H كابيتال H small. والتي هاي نفسرها، ليش نفسرها؟ لأنه يقول لك فسر هذه النتائج مع إجراء التضريبات. هنا لازم تكتب تعاليل، فسر هذه النتائج، فنفسر والتي يكون سببها، فهنا لازم تذكر السبب. والذي يكون سببها شنو هو؟ عليل سائد مميت مع عليل عادي. عليل سائد مميت ايش كابيتال مع عليل عادي اللي هو اتش سمول. هاي سبب. طبعا نقدر نكتب نقول نوع الوراثة بالنسبة للكلاب. فنوع الوراثة من نوع عليلات مميتة، من نوع عليلات مميتة، يعني كلاب مكسيكية ذا شعر اعتيادي. إذا الطراز الوراثي شعر اعتيادي اتش سمول اتش سمول، وعديمة الشعر اتش كابيتال اتش سمول، لأنه كان نصف الناتج ذا شعر اعتيادي اتش سمول اتش سمول، والنصف الآخر عديمة الشعر اتش كابيتال اتش سمول، التي يكون سببها وجود عليل سائد مميت اتش كابيتال مع عليل عادي اتش سمول. وبالتالي كتبنا الطرز الوراثية الأبوين، ومن ثم نذكر نوع الوراثة اللي قايل لك فسر هذه النتائج. مع إجراء التدريبات راح نجي على التدريبات. نبدأ بالتزاوج. كلاب مكسيكية ذات شعر اعتيادي ورمزنا لها اتش سمول اتش سمول، والأب الثاني كلاب مكسيكية عديمة الشعر ورمزنا لها أو طراز الوراثي مالتها. فنبدأ هنايا بكلاب مكسيكية ذات شعر اعتيادي، ونزوجها بكلاب مكسيكية
عديمة الشعر. هذا B1، هاي آباء 1. إذا كل واحد طراز وراثي H small H small، وهذا H capital H small. إذا الكلاب المكسيكية عديمة الشعر H capital شنو H small، وهذا H small H small. هنا يحدث عملية انقسام اختزالي لينتج أمشاج الجيل الأول التي هو H capital ومشيج، و H small وأيضا مشيج. هذا مشيج واحد للمشابهات يضم H small. هاي أمشاج 1. أفراد الجيل الأول، لأن هنا تحدث عملية إخصاب الأول بالأول، ف H capital H small H capital H small. والثاني بالثاني H small H small. هاي أفراد الجيل الأول. فهنا 50% أو نصف، 50% أو نصف. شنو هنا؟ كلاب مكسيكية ذات شعر اعتيادي. هنا كلاب عديمة الشعر، وهذا تمثل الطراز الوراثي، وهذا يمثل الطراز المظهري للكلاب. وحنا صحيح، لأن نصف الأفراد شعر اعتيادي والنصف الآخر عديمة الشعر. إذا نكمل. وعند إجراء تزاوج، عند إجراء تزاوج بين كلاب عديمة الشعر، كان أفراد الجيل بالنسبة المظهريات ربع شعر اعتيادي ونصف عديمة الشعر وربع عديمة الشعر ميتة. فحسب هذا السؤال نكتب وعند إجراء تزاوج بين كلاب عديمة الشعر، وعند إجراء تزاوج بين كلاب عديمة الشعر تكون النتائج كما يلي. فراح نزوج الكلاب عديمة الشعر مع بعضها البعض. فالكلاب المكسيكية عديمة الشعر مع كلاب مكسيكية عديمة الشعر. وعلامة التضريب فيما بينها، هذا ينطينا F أو ينطينا B2. كلاب مكسيكية عديمة الشعر طرازها الوراثي H capital H small. أما عديمة الشعر أيضا H capital H small. هاي آباء 2. هنا يحدث
انقسام اختزالي. هنا راح يصير G2 تكوين أمشاج الجيل الثاني. ف H كابيتال 1 ينعزل عن عامل المشيج H small، وكذلك الحال H كابيتال ينعزل عن انعزال H small لأنهم مختلفات. هاي أمشاج الجيل الثاني. F2 عند حدوث عملية الإخصاب ينتج F2 الأول بالأول فينتج H كابيتال H كابيتال، الأول بالثاني H كابيتال H small. النوع الثاني بالأول همين H كابيتال H small. النوع الثاني بالثاني يعطينا H small H small. هاي أفراد الجيل الثاني. فهنا يريد هاي بطلع لك هو النسبة المظهرية. فنقول هنا ربع كلاب مكسيكية عديمة الشعر لكنها ميتة نقية. هنا كلاب عديمة الشعر لكنها هجينة حية. وهنا كلاب ذات شعر اعتيادي بنسبة أيضا ربع. إذن هاي ربع وهذا نصف وهذا ربع. وبذلك وصلنا إلى ختام الآليلات السائدة للكلاب المكسيكية. سوف نأخذ المثال الثاني هو السائد لذبابة الفاكهة. ذبابة الفاكهة قليل السائد لذبابة الفاكهة فيها 3 طرز مظهرية. القليل السائد لذبابة الفاكهة فيها 3 طرز مظهرية. عندنا ذبابة فاكهة عادية الجناح، يعني عادية الجناح أو منطبقة الجناح. طبعا سبب موروث متنحي أي سمول، لذلك يكون الطراز الوراثي لها أي سمول.
وعندنا ذبابة فاكهة منفرجة الجناح لكنها حية هجينة. هذا طراز الوراثي أي كابيتال أي سمول. وعندنا ذبابة فاكهة منفرد جناح لكنها ميتة نقية. طراز الوراثي أي كابيتال أي كابيتال. لذلك المسؤول عن الجناح المنطبق والجناح العادي أي المتنحي أي سمول. أما الجناح المنفرج أي سايد أي كابيتال. أما موت ذبابة الفاكهة منفرد جناح مسؤول عنها أي سايد أي كابيتال بحالة نقية. هذا الجناح المنفرج يتبع إلى وراثة الأليلات المميتة. وبذلك نكتفي أعزائي الطلبة بهذا القدر من الدرس. شكرا لإصغائكم.